والقرقير والخيار والبندوره والخس البلدي والمشمش الفرنجي والدرابزين خرمه والنور. صباح الخيرات، تعفو. شو جاهزين؟ جاهزين صرنا زمان. لانه تارك السيارة تحت مفتوحة. ما حدا حياكلها. كوثر وينها؟ راح تجيب لها كم غراض هلا بتجي. مريضة شو بتنام؟ ما في داعي تجيب غراض كمان الثانية، أنا معبية للسيارة تعباية تحت. يعني نروح عم نطوطح بإيدينا. امسكي مرت عمي. امسكي. اي وسخة هي، لحظة شوي لقلي. ليك يا كمان هي عليها قشر فستق بس نظيفة. ها امسكي ليكي مقشرة لحالها. ما بدي. جاهزة مرت عمي، اشتهيت لك اياها. ما بدي. لك امسكي. ولك العمى بعيونك، العمى ما بدي. من ايدي ها؟ لك لا من ايدك ولا من اجرك، ما بدي. جميل وين؟ بدك تفوت بأوضته. فوت فيقه؟ فوت. يعني معلش فوت فيقه؟ لك فوت. طيب رح فوت فيقه معك. لك افوت فيقه، اضرب منك إله. مبين السيران مجقجق من أوله، عم فكر مهرو. كلك على بعضك حلو. جبولة قوم، لا لا نتأخر على الزبداني، قوم تحرك. جميل. ايه جبول، لا قوم يا ما رح تقوم، ما رح تقوم. يا فتحي علي يا رزاق كريم، اخي شو بدك فيني من على الصبح؟ ما بدي اروح على الزبداني. ليه ما بدك تروح على الزبداني؟ امسك كل هالنص موزة البقيانة معي. ما بحب الموز. بتغير لك رأيك، امسك. كمان بدي. لا امسك. لك ما كنتوا تبطلوها العادة، ما كنتوا تبطلوها. لك انت شو دخلك؟ هلا نتأخر على الزبداني، قوم تحرك يلا. اخي ماني رأيي، بعدين انت شو لك علي؟ ضربت لازمة، انت خاطب كوثر ولا خاطبني؟ اخي هلا جاي ابو سينا وابو كيروز بدهم يعزلوا البيت، انت شو بدك تقعد تساوي؟ ماني رايح. ايه بدك تروح، قوم تحرك. اخي ما بدي اروح. لك ان شاء الله عمرينك ما تروح، بس قوم اعمل لي قهوة، تحرك يلا. راح اعمل لك عصير بطيخ. اوه بلا عصير بطيخ بلا. انا ما دخلني، كل مرة بدهم يبعثوني. كوثر سمك ليش عم تعمل شيء؟ ما بعرف مين، في واحد دبكابة بيشرد ماس بالشارع زعلان. شفت بعينك، شفت؟ اختي وانا حرفيا. والله بعد كم يوم رح تصير حرمتي، شو بدي فيها مشبصنة انا؟ بس تصير حرمتك ابقى زدت لها قشر موز على كيفك. يا امي خوفتني. لك شو صار؟ شو في؟ ما صار، ما صار، ما في شيء، ما عمي انا واقف انا وحرمتي بس. لك بطل لي اياها هاي كلمة حرمتي، قول زوجتي، مدامتي، قول مرتي، بس هي مو حرمتي. وين الاغراض وليه؟ تركتهم تحت، شفت السيارة. صحيح انت شلون بتترك السيارة تحت؟ مو على اساس انا لاقيكم، يعني لاقيكم تحت. انت ليش لساتك مو لابس؟ قولي مالي قادرة اروح معكم بنوم، ظهري عم يجعني كثير. ايه بحفظ احسن، لازم يكون واحد بالبيت. يلا امشوا تاخرنا، خلصونا. يا جميل. وعلى يسلمك. يا رب يا رب ينزل تلج كوميات بهالصيف وينقطعوا بالزبداني شي 3 اشهر للشتاء. يعني معقولة تشتي بآب وتتلج على الدنيا كلها؟